اهلا، واش راكم؟ كنتو دائما تسقسوني واش راكي تمدي لبنتك باش تاكل وواش من l'âge بدات تاكل فيه et tout. شوفوا اليوم partager معكم شويه. بنتي بديت نوكلها à l'âge de 5 mois، كنت نعطي لها هذيك la méthode تاع chaque légume pendant 3 jours. بديت لها بال courgette ومن بعد les carottes ومن بعد les légumes الاخرين، ومن بعد وليت ندير لها كلش، نخلط لها كلش ونديره لها une soupe. دوكا لا لا، دوك راني بال fourchette برك، j'écrase le tout ونعطيهم لها. نسي le maximum نوكلها حاجات ملاح فيهم الفايده، كيما البروكولي، كيما l'avocat. bon، كل نهار وكيفاش نخلط لها، ماشي دائما هكذا، mais يطيبوا à la vapeur، ما يتغلاوش parce que les vitamines كامل يروحوا في الماء، وما ندير لهم لا ملح لا والو jusqu'à aujourd'hui. وان شاء الله راني ناوية نكمل ما ندير لهاش الملح فيهم. نكرازيهم هكذا bien كيما راكو تشوفوا، ومن بعداتك bien sûr لازم une touche algérienne تاع زيت الزيتون في la fin لازم تكون حاضره. ودائما كي نوكلها نحطها في الكرسي تاعها باش malgré هي ما تحبش تقعد فيه بزاف، بصح نسي نقعدها فيه، نضحك معاها، نلعب معاها، تاكل فيه باش توالف، باش كي نحطها في الطابله تقعد معانا، تقعد فيه، تاكل à l'aise فيه. ونزيد من داك نعطيها des fruits اللي نخليها تاكلهم وحدها بيدها، نعطيها تشد la cuillère بيدها باش تعلم. و bien sûr راح تطلص كاع الدنيا كيما على بالكم، تسمى لازم تكون lingette حاضره معانا باش نحافظوا على l'hygiène، soit تاعها soit وين راهي قاعده. وانا ملي زادت وانا نستعملها les lingettes تاع بيمبيز. علاش؟ parce que zéro alcool et sans parabènes، وما يابيميوش la peau تاع ال bébé، مخدومين هما اصلا باش يراعيو هاد الحاجة ويحافظوا على la peau تاع ال bébé. نيتواي بهم يديها، كل حاجه، le plan وين كلات، كل حاجه، وملاح ملاح و destinés pour les bébés. هذه حاجة très importante، انا نستعملهم ملي زادت والحمد لله. voilà، تاكل تشبع وبصحيحتها ان شاء الله. Re changement de style، كي نكون في الدار تقول ماشي قاعدة هي خارجه. Alors اليوم انا رايحين نفرحوا مع بزاف عباد ان شاء الله يا ربي يفتحوا، راهم يديروا انجازات ان شاء الله. كل مرة وكل وحده تحلم بحاجة ان شاء الله ربي يلحقها ليها. الاولى راح نبدا بناس تيبازا، ناس تيبازا، ناس الخير، ناس البحر، ناس كاع. راني جاية عندكم تما عند وحده التيبازا، ومن بعد ان شاء الله نولوا نفرحوا مع نهله، l'institut جديد تاعها اللي فتحاتو، ان شاء الله بالبركة عليها. ومن بعد عندنا ouverture واحدة اخرى تاع clinique مقاييس عالمية في الجزائر، ماشي normal، انا ماشي normal. شكون يروحوا اليوم journée نوريكم حاجات بالكم تزابيو les stories. هيا نبداو الرحله. مبروك مبروك مبروك. شوفي راكي تباني ميته بالعيا، بس ان شاء الله ربي يفرحك ويكتب لك الخير عليه ان شاء الله يا ربي ويرزقك. تعيشي avec plaisir. بينكم حابين تعرفوا la surprise اللي خبيناها عليكم انا ونهله البارح، تبعوا هاد ال story. قولوا لها مبروك، الف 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 مبروك على l'institut ديالها، بالصحة والهنا يا اختي. tu mérites avec plaisir يا اختي، انا نتلاقاو كل يوم هاد الايام، الله يجعل الخير. هذه هي la surprise اللي كنا مخبيناها عليكم البارح. كل ولاية زيدوا تفتحي لنا فرع، وبالصحه والهنا ان شاء الله. هيا لولاوي البنات، لولاوي. كي تجيو لهنايا تقدروا ديروا les ongles، هاي اللي كندير لكم les ongles. مرحبا بكم. Bonjour madame، شحال les ongles s'il te plaît؟ C'est à 10 000 دينار. وجدوا روحتكم باش نجرحكم عندكم يديكم. ديري لي كاع les couleurs sauf le vert les كلابات. زيوره. اليوم عندي يوم مهم جدا في حياتي، ادعوا لي. بلون كاسي عندنا بزاف. Merci. ما نزيد نتلفت لورايا، الماضي راني غلقت بابه وقضيت عليه، مضاك حواله كلها حتى للنهاية.